صحيح. Bon. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وليداتكم، اهلياتكم، ميماتكم، كي دايرين؟ راكم غايه؟ الحمد لله. مشاهدين العالم كامل. Bonsoir les abonnés, comment allez-vous? Bien, ça a été aujourd'hui avec le boulot. J'espère que vous allez passer un bon week-end. Donc là, on va faire un petit, comment, pas un petit goûter, mais on va faire un petit truc pour digérer. رفيس. On va faire le رفيسة. رفيسة. ها. شوفوا كيسموهم هما، بسم الله، دقيق semoule moyen. Semoule moyen. Semoule. On va faire le رفيسة avec du blé. La semoule de يا وليدي non, ماشي semoule de blé, semoule de blé. لا، مع السميد، كاس تاع الزيت والملح. Voilà. بسم الله، على بركة الله. 1 kilo. كي دايرين المشاهدين؟ لاباس عليكم؟ وليداتكم؟ الحمد لله. ميماتكم، اهلياتكم، بسم الله. Merci beaucoup pour التعليق. Merci beaucoup beaucoup beaucoup. Merci المشاهدين. Voilà، نديرو كيلو البنات. 1 kilo de semoule moyenne Semoule moyen. pour faire le رفيسة. يسمو، حنا نقولوا له رفيس، هما je sais pas كي رفيسة. كل واحد وكيسميها. C'est quoi؟ C'est كما المزوج. كيما المزوج فيه ولا واش المزوج؟ كما المبسس. دي مبسس. Voilà. ها يا صح. Voilà. بسم الله، على بركة الله. استغفر الله. الساعة الملح. عينكم ميزانكم. على حساب بسم الله، بسم الله، بسم الله، يا ربي، بسم الله، على بركة الله. Comment allez-vous؟ Bien. J'ai posté une حجاية. Personne ne m'a répondu. À mon avis, c'est trop dur pour vous. نقولها لهم. ما عرفوش تقول. Je vais vous dire. Hier, j'ai posé un حجاية. J'avais dit que ça veut dire لولو في حفيرة. Alors, لولو في حفيرة, c'est le feu dans un petit trou. Le feu qu'on allume. Ça veut dire le feu. Voilà. لولو في حفيرة, c'est le feu. تاع بكري اللي كانوا يديروا. تاع بكري. Voilà, مشاهدين. Voilà، هذا ديروا له هكا البنات، ندخلوا فيه كاع ديك الزيت. Bien travailler la semoule. Voilà. Vous mélangez bien pour que l'huile elle est bien intégrée à l'intérieur. Voilà. C'est du boulot quand même, hein. ها oui، فيها خدمه شويه. إيه، هذا حضرت لكم الزعتر ثاني. هذا مع مشاهدين. تنجيب لكم، ندير لكم الزعتر، خاطر ندير لكم حاجه باه يجعلكم تستافدوا مني، حاجه اللي نعرف نوريها لكم خواتاتي. Voilà. بسم الله. Un petit peu d'eau. Voilà, شوية ماء. جارية. لا. Voilà. Après des carrés, carrés, carrés. واه. Après on fait des petits carrés. On fait comme des مبسس. Ça avec le thé, c'est excellent là. Là vous faites ça avec un petit thé. Vous regardez la télé. Et ça passe impeccable. Impeccable ça passe. Même la nuit on travaille, il n'y a pas de repos. Ah oui. Ouais, je te jure, c'est plus dur que le travail dehors. Voilà. Vas-y, vas-y. روح. على ندير هكا، نخبزوها مليح. شحال عندي minutes؟ أربعة. قولوا j'arrive. هكا البنات. Est-ce qu'il reposé ولا لا؟ لا لا، ما يربوزيش. ما يربوزيش هذا. ديريه في المقلة. Ça fait comme محرش. Comme كيما محرشة. الحرشه وهي كيما الحرشة، كيما مزوجة. Mais c'est pas المزوجة. ان شاء الله تعجبكم. ديروا les commentaires vite fait après. Yeah. C'est dur. ابسس ابسس ابسس. Doucement. إيه. Voilà. Voilà مشاهدين. 5 minutes. لا ماشي 5 minutes راهي شحال عندي 5 minutes فيها في Ah, 5 الكاميرا؟ minutes, 5 minutes. En 5 minutes, ça se fait. Vidéo, ça fait 10 minutes. هذا تاعها لا مع التطيب تاعها حطيت طياب تاعها. مع السكر وكذا. Voilà هكا نديرو لها البنات نخبزوها هكا مليح. Faites une rondelle, une Voilà. grosse rondelle, comme un volant. Et après, vous coupez un petit حاشا carré. نعمة ربي. حاشا واه. Après, تقطعوها un petit carré. كي دير un carré ولا un triangle؟ ها. هاي. Et là, on a le petit tagine qui est en train de chauffer là. Voilà, regarde le tagine. Voilà, الطاجين المشاهدين البلاد. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. صلي. Voilà. Faites des traits. Voilà, مشاهدين. Avec du thé. لا تاي ولا القهوة. حطوا هكا ديت. نقسمها لي ما قسمتهاش. هات سمحي. هيا. Voilà. بسم الله. Voilà les petits carrés. Voilà. Impeccable. Hop. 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 Voilà, regardez. Impeccable. Ça, avec du thé. ما شاء الله. بصح كتقول لهم لا تاي لا تاي وجدتو. On va le faire. بسم الله. بسم الله. Voilà. ديري هنا. زعلت. Voilà. Trois. Voilà. Et après, on fait des رفيسة. Ça s'appelle du, ان شاء الله المشاهدين تعجبهم ان شاء الله. Ça s'appelle des بسس algériens. يا راهم يديروا هذوك ماشي. Non, mais ça, c'est système تاعنا هذا. كاع الدنيا ديروا انت تستمتع. هذا café au lait ولا لاتاي comme vous voulez. هذا الصباح le matin هذا le matin au déjeuner ça شي كاع ما تشبعوش. Ça, je vous dis que ça se mange comme des petits gâteaux. Voilà. علامة. شحال فيها minutes؟ ثمانية. بزاف لا؟ هيا نرجع معكم. عمين يطيب ان شاء الله نرجع معكم. هيا نرجع معكم. À tout de suite. Voilà المشاهدين طيبوا على هكا. Voilà. Ça s'appelle le بسس. بس. Des petits carrés, des petits بسس voilà, le بسس محرشة. تقدر تدخلها si tu veux du Nutella, du فليفلة. واه Un كيما خبز en bas, vous mettez du Nutella et après vous fermez. واه كيما يبغوهم. يجي فيها التمر. تمر فاني. التمر المعجون. Voilà, des dattes, Voilà. l'huile d'olive. تقدر تاكلها مع زيت زيتون. Ça donne des forces, ça. C'est de la semoule. C'est trop long. Regardez comment c'est bon. Oh, impeccable. Même vous pouvez mettre du miel là-dessus. الله يعطيكم الصحة المشاهدين. Merci beaucoup les مشاهدين. راكم معايا. تعليق، سي تعليق، beaucoup. تعليق. الله يعطيكم الصحة إن شاء الله، الله يشد لكم وليداتكم، يشد لكم إن شاء الله ما عزيز عندكم. Ah, الله في رواحكم j'ai المشاهدين. filmé un peu de carrelage. يضرب. او ما نحطي في المقله. وعلاه فيلميت ال carrelage؟ Parce que ما عنديش عيني هنا وعيني هنا. ياه، وحده تو وحده. ديرهم حجايه حجايه. ما عنديش، راحوا لي كاع. تاع les corps تاع ما بانوش. شتا هو؟ Les passeports, les permis تاع ما بانوش، ما بانش. قلت لهم هذا تقول لهم عليكم. Ça fait des années. لا لا، اللي قلتها ما زيدش تعاودها، parce que انا اللي ندير الفيديوهات. انا نحكي la لهم même chose. نحكي لهم تاع البصله. لا لا، بس مشيت نقولها لا. نقول لهم انت. يا وليدي، انا ما نقولهاش تاع البصل. عندي واحدة ثانية مليحة سهله، عندي واحدة الحجايه جاتني في راسي نقولها لكم، هذه C'est quoi؟ سهله. هذاك انت تغلط. مشاهدين، ça c'est، شوف هذه كاينه، شوف كاينه في الجزائر، في المغرب، كان partout، كان في l'Afrique كاينه هذه. Faut que الى انتم عرفتها pour ce soir، chapeau. شوفوا، سمعوا مليح: نقبتها نقبتني. Qu'est-ce que ça veut dire؟ شوفوا، سمعوا مليح: نقبتها نقبتني. Voilà, qu'est-ce que ça veut dire هذه؟ الى عرفت هذه. ما تحاندوش ولادي، والله مش عارفه تاعي. لا. انا مانيش عارفتها. Mais si، تعرفيها. والله المشاهدين انا En tout ما cas, en tout cas. عرفتهاش. شوفي، t'es obligé تقشريها. ياك؟ Tu vois. ما جبتهاش نيش. لا لا، هكا يقولوا. لا. ولا لا، هكا كيقولوا حاجه بعدين كيقولوا. لا، انا بدي ما عرفهاش. نقبتها نقبتني، كيف لا ولا لا هي. سولينا. ها من تروحي تاخذيها، من تروحي تقبيها. واه. Ben الاخر تاعي ينقبك. بصح الله بصح. Voilà، نقبتها نقبتني، qu'est-ce que ça veut dire؟ هادو كاين شي ناس اللي من جواه الشلف وكاع كاع يعرفوها، الشلف، عين مران، هادو كاع يعرفوها. على ما عرفتوها شي، c'est que jamais كيتو هذه راهي عندنا حنا partout هنا في بلادنا، هذه هي الطيش. طيب، في كل هيا، بلاد. في كل بلاد. كل بلاد، فرنسا. Voilà، نقبتها نقبتني. Alors maintenant, essayez de m'envoyer des commentaires. الا عرفتوها ابعثوا لي les commentaires. هيا، حوسوا عليها المشاهدين وقولوها له تشوف. حوسوا عليها، على اللي عرفتوها شابو. علي المشاهدين. هي هذا الطهو. مسلمين على كاع les abonnés تاعنا داخل الوطن، خارج الوطن. كاع العالم كامل. Partout, partout, partout، في البلاد، في المغرب، في تونس، في العراق، في امريكا، في كاع الدول إسبانيا. العربيه، في اسبانيا، في الطليان، في وين في السنغال، في المالي، في كاع افريقيا، كاع les abonnés وين كانوا. كاع مسلمين عليهم. العالم كامل، العالم كامل. العالم كامل اللي راه يشوف فينا، ونقول لهم الله يجعل toujours نبقاو مناح. امين. في يا بعضنا ربي. بعض. آمين و la يا santé، ربي. Surtout la santé, la santé. Surtout تهلاو في رواحكم. وتهلاو في رواحكم. الصحة كاش كيما. اي والله. La santé هي الشيء. La santé، وتهلاو في la famille تاعكم، وليداتكم. كلش كلش. كلش. ما عزيز عندكم. معز عليكم، الاهليه كاع، الوالدين. كلش خواتاتي كلش. شحال فيه minutes؟ 13. Ah, ça y est, stop. هيا نرجع معكم ان شاء الله. مع الفسي. Voilà المشاهدين، راح نرفسوها هكا على هكا. Voilà, voilà الرفيسه تاعنا. الرفيسه تاعنا ان شاء الله تعجبكم. Avec le beurre. حامية، ندير فيديو بصح حامية بزاف. هو هذا فين الصوت من الحامي. يصوتي عليك. مع السكر هذه c'est bien، مع السكر. السكر. ذاك اللي بزق ستيك. والله oui. قول لهم ما ديروش كيما انا، قول لهم انا موالف الحمان. انا مولفه الحامية ولدي، خاطر نحرقوا يديكم. ما ديروش كيما هي. يا attention، ديروا غير فاتوم. Voilà، كاين اللي مولف الحمى، كاين اللي لا. Après ندير في la vapeur dans الكسكس. Oui يا يا تغلي تغلي. طفي طفي طفي. C'est tout. هذه تغلي. هاجي الكبشه هذاك اللي من فوق هكاك. لا. كذا به. شوف شوف. On va faire avec un thé. هذا هو البراد. واش راك تغير فيهم علاه؟ كل شيء واجد، ها البراد ها. هكا ما تغير فيهم. مع التاي. ديروا الزبدة البنات. Voilà. 2 cuillères زبدة. ديروا فيها حق ما يبغاوهم. ما plus على كل cuillère. 3 cuillères. Assez. Madame, j'ai chaud, moi. طاشي راه انا اللي حاب دايرة يديا دخل ما حركتش. انت يا طاجين حركت. هو انا كاميرامان. او بصح كي حركت انا على ما حركت. انا شد انا في الكاميرا. نسمعوا المشاهدين. هيا فوتو تشوف شكون يعرف هذيك الحجايه اللي درتها. هذه هذا تشوف فيها 16 دقيقة سيس. بزاف بزاف بزاف. هيا هكا ومن بعد شوفوا نديروه البنات، نديروه هنا في الكسكسي four ومن بعد نرجع معكم. ولا لا دابا ولا لا. هاتشها مازال. Et on revient. Voilà شوف ها صاي راح نديرو. صاي طفيت. Voilà نديرو هنايا يفور في الكسكاس. تفورو كيما كسكس غير بس غير خطره واحدة. Voilà ونرجع معاكم مين يفور نحطو ونرجع معاكم. بس. Voilà. Voilà ديروا النعناع البنات دخل. اي والله لا فاتي. هاي بغا فيها ولا جبت لك. جبتها. لا. هاي الصوت. ديروا لاتاي، هذا لاتاي، هذا لاتاي ال meilleur. تاع السلطان. السلطانة. السلطان هذا؟ Oui. Voilà ال meilleur هذا. نعناع السلطان. Voilà ندير انا cuillère بغير برك. Dans le verre. Après, vous mettez de l'eau et vous le nettoyez. Le thé, il faut toujours le nettoyer. Il ne faut jamais le mettre directement dans la théière. Bien le nettoyer. Après, ça redonne du goût encore. Voilà. Sucre. On met sucre. Manière, 8. Non. 1. 3. 4, 5. 6, 7. نديرو 7 البنات. 7. حنا ما بغوش السكر بزاف شوية. 7. مازال مازال. عمل la machine؟ مازال. مازال. Voilà البنات دوك نديرو فيه هكا نغسلوه جوج خطرات. تغسل جوج خطرات. بسم الله. انا غنغسل خطرات. وين؟ لا جوج خطرات. غسل. Voilà. لازم ماشي Deux fois. Voilà. ايوا. تكلم le goût تاعو انت مالك. ها وين نديرو لاتاي هنا. بسم الله. Voilà. حي بدات كاع في الارض. ايوا روحوا المشاهدين يشربوا لاتاي. يعني قارعكم روحوا تشربوا. مرحبا بكم، مرحبا بكم عندنا. انت معنا المشاهدين. نسيت الزبيب سمحوا لي نديرو شوية ماء حامي نغسلوه. Après قارعوا لي تشوف. Voilà نغسلوه هكا مليح نصفوه. بسم الله. ديروه في الوسط يفور. Du raisin sec. Raisin sec يعرفوا الزبيب الحوايج. على المشاهدين. طاولة مازال. مازال راه سايرة قريب صاي غير يفور هذا الزبيب صافي. ولا تاي لا تاي صاي راهي الاخر. Voilà. انا le thé نشوفي. ها وينها راه طالع. Voilà. السكر السكر poudre لينا. Il manque toute l'assiette. Il manque juste l'assiette, c'est Ça fait 20 minutes عنده. عافية مي شوية. Voilà البنات راه فار. Voilà. نزيدو له شوية زبدة. Encore. معليش والو الزبدة يحب. Voilà هكا وندير له هكا ونرجع معكم خواتاتي parce que الفيديو راه طويل. معنا المشاهدين هذا هو الرفيسه تاعنا تاع اليوم. السكر درنا مع السكر مع الزبيب. Voilà الرفيسه. ان شاء الله يعجبكم البنات وتديروا لي commentaire وديروا لي ان شاء الله تردوا عليا. سمحوا لي البنات الا الفيديو جاكم طويل، c'est راجلي هو اللي قوى الهضره. سمحوا لي الا جاكم طويل. مع كاس تاع لاتاي البنات. بسم الله على بركة الله. Excellent. بعثوا لنا commentaire commentaire. Voilà. تعليق les pouces abonnement abonnement. ان شاء الله يا بنات راكم معايا. سمحوا لي الفيديو جاكم طويل وتسمح لي اللي راهي تتوحم اختي العزيزه ما راكمش حدايا وانا عطيت لكم. سمحوا لي يا البنات. وانا كاس تاع لاتاي مع هذاك. ان شاء الله تعجبكم ان شاء الله وديروا لي commentaire. حتى نزيد ندير لكم ثاني ندير لكم بالزعتر ان شاء الله. ندير لكم كيما هكا وندير لكم بالزعتر. هيا بالسلامه عليكم البنات. الله يعطيكم الجنه فوق الارض ان شاء الله. الله يحفظكم ويستركم. بالسلامه عليكم. تهلاو في رواحكم. Bonsoir les abonnés. À la prochaine. À la prochaine, إن شاء الله. Faites bonne nuit. Ciao. هيا بالسلامه عليكم. سمحوا لي لا توحم. Bye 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 bye. راني هذه المشاهدين كامل والعالم كامل راني نهدي لهم في التفصيل. بقاو على خير غدوه ان شاء الله.